اليوم نقدم لك إشهار البنات على كريم دياديرمين ليفت بيو. هذا الكريمة دياديرمين bio 100% lift bien sûr sensitive crème raffermissante jour eau de rose bio plus pro collagène. هذا الكريمة magique، يعني بطريقة سحرية راح تقضي على وتحاربي على كامل وجميع التجاعيد من الأعماق. ما راحش تندمي إذا استعملتي واستخدمتي هذا المنتوج اللي هو دياديرمين. هذا المنتوج اللي راح يعاونك بزاف بزاف بزاف، كريمة لكي أكيد تنعمي وجهك وتعطيه نضارة وإشراقة للوجه. صحتك في جمالك سيدتي، ما تنسيش أنك تقومي بروحك. أكيد بعد ما تغسلي وجهك بالماء والصابون وتشطفيه بالماء وتنشفيه ديري عليه وهذه الكريمة. أنا نديرها jour et nuit bio وصحية جدا. وقومي بروحك سيدتي أو أنستي، ما تخليش روحك، ما تهونيش روحك. أكيد بعد مراحل وأكيد العمرية راح تتطرقي لهذا المرحلة، هذا الوقت اللي يطلب أنك تستخدمي هذا المنتوج، هذا ال produit اللي هو كريم ضد التجاعيد، وأيضا مش غير ضد التجاعيد وإنما فيه الكولاجين أكيد 99% d'origine naturelle، فيه يعني المواد الطبيعية، فيه ماء الورد وأيضا aloe vera، و bien sûr كل شيء فيه مطهر. وبصحتك سيداتي، شريه ما تندميش استعملي. هذا إشهار من دون أيضا أن نتقابل منه ولا شيء ولا مليم ولا، فقط هو يعني اللهم جازنا خيرا.